اليوم غادي نصور لكم ال night life. اليوم من هنا دوك نروحوا رشقون، هايك رشقون ثم مورانا راها ضاويه. allez allez محمد يزهيلك ال vlog محمد. غادي ناكلوهم. تنساوش abonner وتبارطاجيو مع اصحابكم وتلايكيو وصحيتو. Merci beaucoup. جماعة رقدنا هنا، انا كان محمد هنا، انا هنا زيد، وهنا بلال. راك بلال. صحة يا زيد. يا زيد هاو ضارب شابو في الواعر صاحبي. بصحتك بصحتك صاحبي. هذا هو صاحبي، هاو محمد بصحتك خويا، هاكا باش تبان غاية بصحتك. هاو بلال بصحتك خويا، صحيت الله ينورك. واش la famille، مرحبا بكم نهار جديد، مرحبا بكم فيديو جديد. راكم اليوم كما كنتم تشوفوا جماعة بدينا vlog في الليل، تسمى اليوم نصور لكم night life. اليوم راكم فاهمين، بديناها بلا كرام ومش عارف كيفاش نكملوها. المهم تبعوا معنا. كنت ماشي نصور فيديو شغل بلا مونتاج، وشنو هو كي بدينا هنا تسمى نمونطيو شوية. من هنا دوك نروحوا رشقون، هايك رشقون ثم مورانا راها ضاويه، نروحوا نضربوا دوره ياك جماعة. ان شاء الله. بصح بحيرة امن واش ضربناها صاحبي. اللي ما شاف les vlogs تاع رشقون يولي يشوفهم، هذاك هو البحر اللي عملنا فيه اليوم. اليوم لندن وكاع اليوم خلطه مش حقلك صاحبي. لي بلال، هاي بلال، شوف بلال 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 رضا بلال رضا بلال رضا. ما تغلطش ما تغلطش ما تغلطش. جماعة والله كرام قلبناها baby foot direct بيار. وانا نقول يا محمد داير راح محمد شبو زيدي شوية والو. علي يزيد، علي يزيد، شبو يزيد، يزيد علي يزيد، دخلها يزيد. يا محمد يا علي محمد، عاودها وما تعاودش، عاودها وما تعاودش. علي محمد وسع يا دخل بيضة ومن بعد لنا تاع الحقهم. علي يزيد عبرنا على شعورك في بالربح. خبره صحتك خويا، expérience خاطري خبره. يا ضرب من على بالي ما كنتش تسمعوني مليح، ولكن من ال billard baby foot direct صاحبي. امادو جماعة ها راهم واجدين. هاي محمد oui علي، هاي محمد يزهيلك ال vlog محمد صاعد محمد. هاي واعر اي زد واحدة. ايوه اوه اسمح لي اسمح لي صاحبي، راح احط البيضة في الوسط. Oui. علي جل علي عبد الله يزيد، راه غادي يدير يزيد. اوه رطا والله رطا بالربح خبره صحتك خويا، expérience. محمد بادا هذيك قايسك محمد normal. فينا بلال، ها هو كاوك، ها هو كاوك بلال راه يمشي فينا. ها بلال عاود تمشي فينا، عاود تمشي فيا خويا. على غادي نقليوهم صاحبي، غادي ناكلوهم. اما la famille، ها اما اصحابنا، ها اليوم غادي نصور لكم ال night life. اليوم كاين صوالح ما يصوروش تسمى ما نصوروهمش، كاين صوالح يصوروا كيما baby foot billard عفايس كيما هادو، راكم فاهمين. المهم كيما قلت لك نصور لكم ال night life، كاين عفايس بزاف، la crème billard baby foot كيما شفتيهم، هذوك الصوالح اللي باينين. اما هادو اخوان نتمنى même كاين شعب اللي ما تعشاش راه الوحدة ولا زوج، راكم شايفين عفايس كيما هادوك شغل normal. شو سمحوا لي مانيش نشوف بزاف في الكاميرا، بصح غادي نولي نشوف بزاف في الكاميرا. علي يزيد، علي يزيد، شو شافو تعيز واعر بزاف. المهم هذا الشط بصح ما غاديش نروح هذا الشط ياك، الشط راه منه. هذا petit paradis هذا تاع هذوك الجيران هذوك اللي تلاقيتهم شتهم. Oui محمد حضارات طلع كاميرا. هيا راح قطعه يا شاشة مورا la moto نروحو. واش بلال؟ بغيت تلعب؟ ها كيما راكم تشوفوا جماعه، كنا نتمشاو، بلال شاف PS حرن، قال لك والو نلعبوا، قال لك والو نلعب دوده. alors غادي يلعب وتبان لي غادي يخسر، غادي واحد يبعره ولا غادي نبعره. toujours نخسر. كما راكم تشوفوا منا شوية ضوا، شوية غاشي راه معمر، الشط معمر بزاف، منا غاشي راه معمر، راه vrai معمر. هذه هي night life في رشقه، البحر اللي تابع تموشنت. اوه هيا راه بلال. هذا ريش واحد stop. قال له دينا رشقون معاك، قال له راك فيها صاحبي. لا هو قال في رشقون وقال له ديني رشقون. شوفوا انا بعدنا شوية على الغاشي، رانا عند البحر، سمعوا الحس البحر راه شباب بزاف. هذا الفيديو مش كيش يكون فيه cinématique، بالك يكون فيه حاجة خفيفة صح. ان شاء الله تكونوا استمتعتوا معنا شوية بدوره خفيفة هذه اللي صورنا لكم، هاك ما نزيدو نصور لكم. كاين اوتيل قاعدة عفايس شابين ملاح. على كل حال مانيش عارف حاجة نبارطاجيها معاكم منا، مش عارف. بلال واش بان لك حاجة هنا اللي ما نلقاوهاش في جهة واحدة اخرى؟ كاين محمد. قول لي تشوف. محمد كاين محمد لقاه جهة واحدة اخرى. كاين يزيد واش قولوا لي حاجة ما كايناش جهة واحدة اخرى. كاينه واحد الكو ما كانش. وين بلال؟ هيا شوف صيد dauphin. ايوا اجي يزيد. oui allez يزيد allez. راني نحسن. بصح كاين عفسه. المهم نتوما راكم درتو، نتوما normalement تكومونطيو لي واش كاين عفسه ما كايناش في جهة واحد اخرين. essentiel night life و ça y est. allez يزيد allez chapeau، عطيني c'est chapeau، عطيني. غادي c'est chapeau تاع يزيد. هادي بدلها على تاع العسكر ما لاصق. قول لي كي جاني يزيد. استنى سقدني صاحبي. قول والله. واو allez بصح. تاع لندن هذا. تاع لندن هذا هو. نفضحك بلال، راك تشري briquet. بلال واش راك دير؟ تاع 2000. صافي شعلوا به النار هاي. la famille واش مع مرحبا بكم في نهار جديد، مرحبا بكم في vlog جديد. بصح نعاود فيها. ها جماعة هاي ديك رشقون مورايا، ان شاء الله تكون بالكم شوية، ان شاء الله تكون عجبتكم. مازالها نايضه، شحال راها الساعة؟ راها 2 ولا 2:30، مازالها نايضه الدعوة. واش بعمير هذيك سيفاكس من تما وراكم تشوفوا هنا الواد، هنا تحت الواد، وهنا en face هنا كاين الشط والبحر. حنا عمنا في الليل بصح عمنا مع 10 مع 11 ولا. هذا محمد. محمد allez محمد. so la famille تبان لي لحقنا la fin تاع la vidéo. رانا الحمد لله عطانا cabane، رانا ماشيين نرقدو فيه، نباتو équipés فراش وكاع صوالح. ايوا والسلام. هذا ما كان. وجماعه غادي يقول لكم bonne nuit كاع. جماعة تصبحوا بخير. شكرا اي واحد تفرج la vidéo حتى للتالي، ما تنساوش abonner وتبارطاجيو مع اصحابكم وتلايكيو وصحيتو. merci beaucoup bye. صحيت صاحبي. جماعة رقدنا هنا، انا كان محمد هنا، انا هنا يزيد، وهنا بلال. صباح الخير ورباح. غادي نكمل ال vlog تاع البارح. هاو بلال راه يتقهوى، بلال تحت محمد جاب لنا قهوة عفسه هذيك راه ياكلها. كاين مايس، كاين يزيد اللي راه يكونيكتي. oui يزيد راك مزومي صح. ومنا كاين البحر. شباب بحر. شوية مهول اليوم شوية. وراك بلال. لا لا وي.